هاي عملتوا ايه النهارده في المدرسه؟ وحشه. ليه وحشه ليه؟ كده خدتي كام النهارده من كام؟ 1 من 0. 1 من 0؟ اه. ايه 1 من 0 ده؟ رقم تليفون. انت خدتي كام يا شطوره؟ انا ايه؟ 20 يعني 2 من 2. 20 من 20 يعني 2 من 2؟ بابا بسرعه اعمل زينا. اعمل ايه؟ يلا اعمل زينا. اعمل كده اهو. ليه؟ طيب في ايه؟ يلا بسرعه، دي مسابقه جائز. مسابقه ايه؟ جائز. ايه جائز؟ بابا هي فين كارما؟ ما شفتهاش؟ لا انا صاحي من الصبح مش يا يا كارما. ايه ده؟ الصوت ده يا كارما. ايه ده؟ عفريت. ايه ده الحقيقة يا كارما؟ الحقيقة دي عملت ازاي؟ ايه ده انت كمان عاملة كده ليه؟ انتوا عاملين كده ليه؟ اشطر بنت في مصر. يلا يا كوكي علمينا دلوقتي، انت خدتي ايه في المدرسة؟ الولد اللي بيختفي وبيظهر. ايه؟ قال لأمه يا ماما قال لأمه بحبك وبكرهك انت وبابايا. ايه ده؟ وعيلتي وامي وخالتي. ايه ده؟ ايه الناس دي؟ مين اللي الكتاب ايه ده؟ ده كتاب ماس. ده كتاب ماس؟ هي اسف بتقول غلط. يلا تحدي جديد، اللي هيعرف مين اللي على دماغها الاستيكر الصغير الايموشن اللي بيضحك يعمل اشتراك ويعمل لايك دلوقتي ويكتب لنا اسم اللي على راسه الاستيكر. بصوا يا جماعه هنعمل مقلب في جوري، هنقول ان كارما قطعت الكتاب بتاعها ونشوف هتعمل ايه. امسكي الكتاب. ليه كده يا كارما؟ ليه اهو؟ ليه؟ أهو. يا بنتي لا الكتاب قطعت لك الكتاب. قطعتهولك. ده بكام ده ولا بكام؟ ما هي ايوه التليفون. لا بص يا جماعه جبت كلب جديد، ايه رايكم في شكله؟ لا استنى استنى يا حبيبي استنى. بصوا بقى الكلب ده في حاجه خطيره بيتكلم. ازيك عامل ايه؟ لا الكلب ثواني ثواني اتكلم اتكلم زي ما كنت بتتكلم معايا من شويه. هو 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 كده بتتكلم يعني؟ اهو جبت لك المسطره دي عشان لو ما اتكلمتش المره دي هضربك بيها. عامل ايه؟ هاو هاو. هضربك بيها. عامل ايه؟ كويس. شفتوا بيتكلم ازاي عشان انتوا بتقولوا عليا ما بيتكلمش. يلا يا جوجو الواحده اللي هتمسكيها ب 100 جنيه. استنى يا بنتي وانا كمان هخصم لك من ايه؟ سيده ما انا خلينا نعمل كده ايه؟ اتنين. لا يا جوري وقعتيهم. احسن. ايه مي مي دي ده 200؟ عندك 200؟ انا ما عنديش. ها ده ليه؟ والله ما تجيش ولا واحده. استنى طيب. طب ما ده ما اهو اهو. يلا جوجو بقى اديني حته شوكولاته من اللي بتاكليها دي. لا واحده بس. هاتي واحده. لا انت حته وانا حته. لا مش هديها. كفايه كده. بص بقى عمل ازاي. والله ما هديك حته زي ما عملتي وكلتيهم لوحديهم لوحدي. ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ طب اهو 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 بقى اهو اهو اهو.